هالو جوتن مورجن واهلا بيكم في درس جديد من دروس الالتسواي. انا عاوز استعرض معاك حاجه اسمها جينيتيف. ده يا سيدي هو معناه في اللغه العربيه المضاف اليه. يعني ايه مضاف اليه يا استاذ؟ يعني احنا بنستعمله امتى ده؟ انت لحد دلوقتي مثلا لو عايز تقول كتاب المدرس بتقول ايه؟ das Buch von dem Lehrer. فون، احنا قلنا بنحط فون دايما لما نقول عايز اقول كتاب احمد، بوخ فون احمد، بوخ فون محمد. دلوقتي بقى انت هتتعلم حاجه جديده للمضاف اليه. زي ايه؟ اما اقول لك هنا بقى عايزين نعرف بنبنيه ازاي وبعد كده نشوف استخداماته. الدير في النوميناتيف بتتحول لديس وبتحط اس او اس للكلمه ديس ليررز. داس بتتحول ديس اي اس. ديل المؤنثه بتبقى دير والدي جمع بتبقى برضو ايه؟ دير. ده بالنسبه للاداه المعرفه. طب الاداه النكره بتبقى ايه؟ الاين بتبقى اينس وتحط اس او اس. اين او اينس اي اس. اين بتبقى اينه والجمع ملوش. طيب خليك كده بقى بص معايا للمثال ده، المدرس الجميل ده، ماشي؟ عايز اتكلم عليه. Das ist der Lehrer. heißt Uli Müller. ماشي؟ تمام؟ der Lehrer. طيب انا دلوقتي لو عاوز اقول دي تاشة des Lehrers. دي تاشة des Lehrers يعني عايز اقول مدرسته شنطته. انا كنت ممكن بقول دي تاشة von dem Lehrer، دلوقتي هقول بقى دي تاشة des Lehrers، وهي في العربي اهو بالظبط شنطة المدرسي. ها؟ دي تاشة des Lehrers. طب عايز اتكلم عن قميص واقول ايه؟ das Hemd des Lehrers ist rot. ممكن اقولها هنا هير مولرز، ممكن استعيد عنها بالاس اقول هير مولرز هوز سكوتس. هنا اقول دي كرافاته، كرافتته مالها؟ دي كرافاته ديس ليررز اس روت، كرافتة الاستاذ ايه؟ حمراء. وهكذا. ممكن طبعا اقول اس، بحط اس لو انا مثلا عايز اقول احمد شتيفت اس براون، اوليس هوز سكوتس، هير مولرز هوز اس شورت. دي امكانيه من امكانيات التعويض. طيب هنا ممكن اقولها اندر ميجلش كده اقول دي هوز فون مولر اس روت، دي تاشة فون اولي اس روت. في طبعا ايه استثناءات للقاعده دي. لو مثلا انا عايز احط اس بتاعت الملكيه دي ولقيت اس في نهايه الكلمه اوريدي احط ابوستروف. ماشي؟ جراسس، فوسس، نتسس وهكذا. لو كلمه بتنتهي بست او اس او اس بحط اي اس. فين؟ شايفين لما كنت بقول لك هنا اس او اس؟ امتى بحطها؟ لو انتهت الكلمه بايه؟ باس او اس ست او تست. ماشي؟ بسأل عن الجنتيف بايه؟ بكلمه اسمها فيسن. فيسن تاشر استاس، يعني شنطه مين دي؟ Das ist die Tasche des Lehrers. Das ist seine Tasche. Die Tasche gehört dem Lehrer. طيب مؤنث. Das ist die Lehrerin. Sie heißt Lisa Schiller. هقول دي هارة. انا قلت دي بتتحول في الجنتيف لديا. Die Haare der Lehrerin. شعر المدرسة. Die Schuhe der Lehrerin. جزمة أو حذاء الليرارين. روك، عايز أتكلم عن الجيبة. Der Rock der Lehrerin ist rot. Die Tafel البورد السبورة. Die Tafel der Lehrerin ist grün خضراء. وهكذا. طبعا انا ممكن استعيد عن ده كله بفون، ودي الصيغه المستخدمه. الالمان دايما بيقول لك جينيتيف استوت، الجينيتيف ده صيغه ماتت. اوكي انا مش هتواصل معاك، يعني انا عايز بس اقول لك الميتشن اهو. داس ميتشن، داس بتبقى ديس وكده. ده اهو دير بولي البلوفر ديس ميتشنز. دي داس ها اينس او ديس ميتشنز وهكذا. انا اللي يهمني في الموضوع دلوقتي انك تروح وتحل. هبعت لك دلوقتي ملف بي دي اف او الملف ده برضو موجود وتحل وعشان تفهم الجينيتيف كويس. شكرا لك واشوفك فيديو جديد والسلام عليكم ورحمة الله.